تحلي فيها قبل تاكل، لكن نشوف ونتابع الكرة العرضية الراسية. الله الله، هذا اللي تحلي فيها قبل تاكل، تحلي فيها قبل تاكل. هدف لسلطنة عمان، هدف لسلطنة عمان. لم ينتهي حفل الختام، فقرة عمان بدأت الآن مباراة للتاريخ، وعمان تريد كتابتها. يا عبد الرحمن المشافري، يا عبد الرحمن، هل فكيت الشفرة يا جابر؟ هنا في استاد جابر يريدونها مباراة لسلطنة عمان ومباراة لجابر. الله الله، شوف العرضية، شوف المشافري، شوف الراسية، شوف الله من العرضية هدف. شوف الارتقاء، عبد الرحمن المشافري يهرب من الرقابة. أول تهديد لعمان وسلطنة عمان كان بهدف. هذه المباراة اللي تحلي فيها قبل تاكل، صارت فيها كرة باتجاه مرهون، عدى، حاول يسقط. يا مرهون، ماذا يقول الحكم؟ إلى ماذا تشير؟ أخبرني. ضربة مرمى أم ضربة أخرى؟ يا للقطة، يتحدثون مع الحكم. الجماهير البحرين تحتفل. يقول الحكم مكان متسلل، كرة مرتدة مثالية، مر من ثاني الرشيدي، مر بعد ذلك يسقط هنا جميل اليحمدي، يبعد الكرة بعد ذلك. شوف جميل اليحمدي، شوف السقوط. أي كرة وقعت فيها يا جميل، أي لقطة وقعت بها يا جميل. يا مرهون، أنت رهانهم المعتمد لهذه البطولة، ما زالوا يراهنون عليك يا جميل اليحمدي. القدم بالقدم يا جميل اليحمدي، في هذه اللقطة قدمت جميلا للمنتخب البحريني في هذا التوقيت. نشوف ونتابع ماذا يقول الحكم. وهنا شايف يتحدثون مع جميل، يتقدم لركلة الجزاء، يتقدم من علامة الجزاء. يراهنون عليك يا للرهان، يا للضغوط، يا للتاريخ، يا للقطة. فايز الرشيدي مرهون وجها لوجه، آخر 13 دقيقة. لقطة تأتي، يتقدم الآن، الله بقلوبهم حبك يا مرهون. أنت الرهان المعتمد للبطولة، أنت رهان البحرينيين المعتمد للبطولة. لا يمكن أن تصنع وأن تضيع في هذه اللحظة. هدف يأتي عن طريق هداف البطولة بين الأقدام، بعد ذلك التدخل، الهفوة، ركلة الجزاء في مرماك يا فايز. مرهون يريد أن يكون فايز في نهاية المطاف. الله على البحرين، الله على الكرة بتصل بعد ذلك في مكان، علي مدن في مكان. البحرين يحتل الزمان، يسيطر على بطولة كأس الخليج. أنت الرهان يا بحريني، أنت الرهان يا محمد مرهون، أنت الرهان يا بطل. يقلبون الطاولة، يقلبون الملعب، ينفجر استاد جابر. المنتخب البحريني للشخصية، دقيقتين انقلب الوضع، انقلب الحال. يا للقطة، من يوقف البحرين؟ هكذا تساءلنا. مرهون يقول ما توقف البحرين، ما توقف. تغير اتجاهها ولكن وجدت اتجاه البحرين. الكرة تأتي وتصطدم في المدافع. شوف مرهون يخليك تسجل في نفسك،